ليلى، ومنين الخو كينتهك حرمه جسد اخته. مرحبا بك ليلى. شنو المشكل مع خوك وكيفاش وقع هذا المشكل بالضبط؟ خويا الكبير هذا. خوك الكبير؟ خويا الكبير كان فايت باغي يغتصبني ملي كانت عندي 20 عام. فهمتيني؟ وشدني وتكرفس عليا. شحال كان في عمرك بالضبط ليلى؟ كان عندي 20 عام. 20 عام، يعني انت عارفه كبيرة. 20 عام. وجا سكران فقد الشعور. شمن ظروف؟ كنتو في دار وحده؟ كيفاش؟ الوالد كاين، الوالدة؟ عمرو يعني ما نوا يدير ليا هادشي. 20 عام. خوك شحال في عمرو؟ فايت كبير، فايت 40. كبير، ولكن في هاد 20 عام وهاد السنوات كلها ديال الخاوه ما عمر ما شتي خوك باللي لمح بشي حاجة ولا بان لك فيه شي حاجة؟ لا لا، انا تصدمت اول مرة. اول مرة كان سكران مفوت. قال لي جيبي لي كاس الماء، ملي جبت لي كاس الماء هو جرني ويلوحني على السداري ودار لي نخده بغا يخنقني. هو يربطني من يدي ومن رجلي. اييه. سكران وكيربط وتيخنقك وكلشي هادشي. كان سكران يعني السيد عارف اش كيدير. عارف، عارف شنو كيدير. حيت ماشي راه تيربط وتيشد. فاقد الشعور، سكران وكلتها الفاني. انا ما ظنيتش زعما يدير لي داكشي. واش درتي انت ديك الساعة؟ كنت غادي ندعيه. لا، لما في ديك الوضعية اللحظة اللي هو تيكتف خرجت بقيت تنغوت، تجمعوا الناس والجيران وكلشي. يعني انت منعتيه انه يقيسك؟ منعته. وتجمعوا الناس والجيران. تما فين تفقست انا ومرضت، نعست فيها كاع في السبيطار. داك المشكل اللي كان وقع ليا مع خويا ما ظنيتوش يتكرفس عليا بحال هكاك. وخوك اش دار؟ هرب. واش دار؟ هرب، مشى هرب. الوالدة، الخوت، العائلة، اش داروا؟ شنو الموقف ديالهم؟ بقاو تيطلبوا فيا، قالوا لي ما تقيديش بيه راه ما كانش عاقل. انا كنت غادي نمشي ندعيه. بقاو تيرميو عليا في العار، حشومه، غديري لنا الشوهه، غديري لنا هادي. صافي. وخويت انا كاع عطيتهم اتساع. خويتي كاع؟ خويت عطيتهم اتساع. اذا عندك جوج، يا تقيدي به وتربيه، يا تخسري عائلتك، يا تخوي. يا نخوي. انت خديتي الحل. خديت الحل ديالي صافي. خويت. خويتي. خويت. كيفاش عشتي بنفسيتك وانت خوك اللي عشتي انت وياه؟ اش غادي نقول لك، مرضت. يعني انتهك الحرمة ديال الجسد ديالك. مرضت، خاطر تاعي مرض. شحال من واحد بغى يتقدم ليا ويتزوج ليا، يتزوج بيا، ولكن ملي كيسمعوا هذا المشكل اللي فيه طاري ليا كلشي كيبعد. تعرفات عليك انت وخوك؟ تعرفات. تعرفات. خايبة حتى في التعاويده. تعرفات خايبة في التعاويده. يعني حتى في التعاويده. هي وخوها. والهضره تديع والجيران تلقوا بوق. وانا كاع الحومه اللي كنت فيها انا خويتها كاع. خويتيها. ومرت نفسانيا ملي كنتفكر داك المدرسة، مرت في خاطري. ما ظنيتوش انا كاع يدير ليا بحال هذيك الحالة. مرة واحدة كانت هاد المحاولة؟ اول مرة. ولا؟ مرة واحدة. مرت في خاطري ملي كنتفكر هذا المشكل ما كنعش. شحال عليا النعاس وكنخمم. هذا المشكل شحال من عام باش وقع؟ راه جاي شي 20 عام وزيان. 20 عام. باقا كتفكري بحال وقع غير البارح. باقا كنتفكر بحال وقع البارح، باقا كنتفكر. ملي كنتفكر كيطير عليا النعاس، كنبقى نخمم. تزوجتي؟ المشكل اللي وقع. ما تزوجتش. ما تزوجتيش حيت ما جابش الله، ولا ما تزوجتيش حيت انا ما بغيتش؟ علاش؟ ما داكشي ما بغاش يتنسى ليا. خوك؟ ما بغاش يتنسى. من بعد العلاقة مع خوك كيفاش تطورات؟ صافي انا خويت هو مشى لمدينة اخرى، دابا راه تزوج وولد. لا ولكن دابا راه هادشي داز عليه عمر. واش ما تلاقيتو، ما تسامحتو، ما تواجهتو؟ لا لا، ما دخل شي حد بيناتكم؟ بغاو يدخلوا الناس ويصالحونا ولكن انا ما بغيت. ما عمرك ما تلاقيتي معاه وجه لوجه؟ لا لا لا. صافي هاد العمر كله صافي. صافي. كل واحد هو هز الضربة وزاد وانت هزيتي الضربة وزاد. صافي وزدت. شتت الشمل ديالكم. شتت الشمل. شتت الشمل وهادشي تشوه. ما بقاش عندك الوجه باش تقابلي الناس وتلاقي مع الناس. انت اللي ما عندكش الوجه ولا هو اللي ما عندكش الوجه؟ انا ما عنديش الوجه. صافي انت اللي ما عندكش الوجه. مشكل خايب ما بقاش يتنسى.